السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عالم جمال الموضة مع فاطمة. الموضوع ديال اليوم غنهضروا على القشرة ديال الشعر. الا كنتو رجعتوا الفيديوهات ديالي القدام غتلقاوني باني هضرت لكم على هذا المشكل وعطيتكم الادويه اللي كتصلح لنا باش نقضيو على هذه القشره. ولكن اليوم انا بغيت نعطيكم واحد الوصفه طبيه كيعطيوها اطباء الجلد وكتهني نهائيا من القشره. كي كتعرفوا غنديروا تعريف ديال شنو هي القشره. القشره هي عباره عن التهاب جلدي اللي كيصيب لنا الفروه الراس وكتسبب لنا في الحكه، كتسبب لنا واحد الانزعاج. يعني كتكوني غاده حتى كتلقاي القشره على الجبهه ديالك، في الشفر ديال العينين او حتى في الكتاف ديالك، وكتسبب لنا واحد المشكل مزعج. يعني اكثر ديال الناس ما كيحبوهاش، واصلا الا كانت ديك القشره كدير لنا الحكه. كاينين بعض القشره اللي كتكون خفيفه وكنعالجوها غير باستعمال الشامبوانات كهاد الشامبوان. هاد شامبوان سكوانورم، وهذا كيصلح الناس اللي عندهم قشره دهنيه. وكاين عاوتاني هذا سونسينول، هذا كيصلح لينا القشره ديال الشعر وفي نفس الوقت كيصلح لينا حتى ديك الحكه اللي كتكون عندنا، هذه كيكالمي لينا الحكه ديال فروه الراس. وكاين عندنا هذا الشامبو حتى هو، هذا كوليال دي اس، حتى هو ديال القشره. هذه كتكون قشره ناشفه وفي نفس الوقت القشره اللي كتكون عندنا فيها مصحوبه بالحكه. هاد الشامبوانات واش كنستعملوا واحد فيهم، يعني ماشي كلشي. الا عطاتنا النتيجه مرحبا، ما عطاتناش نتيجه عاد غادي ننتقلوا لهاد الوصفه اللي غادي نعطيكم. وكاينين الناس هما اللي كيستعملوا علاجات منزليه حتى هما مزيانين، ولكن هادو مزيانين الا كانت عندنا ديك القشره خفيفه، بحال كنستعملوا داك خل التفاح كنحلوه بشويه الماء، او كنستعملوا البيض، او كنستعملوا بزاف ديال الحوايج. هادو بالنسبه للمنزل. دابا غادي ننتقلوا شنو هي الاعراض ديال هاد القشره. الاعراض ديال هاد القشره كيقلنا كتظهر لينا على الفروه ديال الشعر، وكتظهر لينا على الراس والشعر وحتى اللحيه، وكدير لينا الحكه. اذا الحكه اللي كتكون في فروه الراس هي اللي كتسبب لينا، كنعرفوا باننا عندنا القشره في الراس ديالنا. هذا بما يخص الشامبوان. غادي نجي نوريكم هاد الوصفه الطبيه اللي قلت لكم. هاد الوصفه الطبيه كناخذوا هاد لوبول بحال هذا، كناخذوا هاد السميه هذا سكوانورم، عفوا سكوانورم. هذا لوسيون فيه الزنك. كنشدوا هذا لوسيون كتخويها هنايا هاد اللوبول هذا كي كتشاهدوا، كنزيدوا عليها، بدات نحيدوا هاد الشامبوان اللي هنايا، كنزيدوا عليها هاد ميكوستير. هي اللي كتشوفوها هنايا ميكوستير، هذه حتى هي راه سبراي، هي كتشدها كامله كتخويها هنايا ياك. كتزيدي عليها هاد ديرموفال جيل، ها هي باش كتبان لكم مزيان ياك. وكنزيدوا عليها حتى سكينوزاليك خدات ليا، ولكن مهم زيدوا معها حتى سكينوزاليك. فاش كنديروا هاد المكونات كاملين كنديروهم في هاد البول، كنحركوهم مزيان، كنشدوا يا اما هاد الفلاكون اللي عندنا فيه هذا فلاكون هذا، فاش غادي تخوي راه غادي يبقى لك هذا، غادي تشدي داك لا لوسيون وغادي تخويها في هذا بهاد الرشاشه، غادي ديري الشعر ديالك. اصلا الشامبوان اللي قلت لكم غتستعملوا اي شامبوان سكوانور ديروا ولا هاد سونسينول اللي بغيتو، غير هاد الشامبوانات راه كيخصكم تغسلوا الشعر 2-3 المرات في السيمانه، راه ما يمكنناش نغسلوا الشعر مره في السيمانه. والقشره علاش كتجي بزاف الشعر؟ كتجي لاننا بعض المرات فاش كنغسلوا شعرنا بشامبوان ما كنغسلوش مزيان. فاش ما كتغسليش مزيان راه اوتوماتيكمون كتولي عندك واحد القشره في الشعر ديالك. هذا بما يخص الشامبوان. كاينين حتى المواد الاخرين
كاينين مواد اللي كيسببوا لينا في القشره، وهي لا علاقه بان تكون عندنا الجلده ديالنا الدهنيه، لان الناس اللي كيكون عندهم الجلده ديال فروه الشعر كتكون دهنيه، راه كتسبب لينا في هاد القشره. لهذا عليكم الناس اللي عندهم الجلده ديالهم دهنيه راه ضروري خصهم دائما يستعملوا شامبوان ديال ضد القشره. هذا بما يخص شامبوان. كاين عاوتاني الناس اللي كيستعملوا شي شامبوان، يعني كتشري شامبوان عند البارفيومغي وما كتشريش يعني من الصيدليه او من البارا، فاش كديري الشعر ديالك ما كيوافقش الشعر ديالك اوتوماتيكمون حتى هو كيدير لك القشره ديال الشعر. كاين عاوتاني صباغه الشعر. صباغه الشعر حتى هي كدير لنا هاد المشاكل. كاينين الناس، داكشي علاش الناس كنقولوا لهم عافاكم فاش غتاخذوا الصباغه ديال الشعر قيسيها في واحد البلاصه تحت الودن ديالك وخليها ديك نص ساعه وغسليها وشوفي الا دارت لك الحساسيه الحميمار او تهيج ديال ديك البلاصه، غادي توقفي ديك الصبغه ما ديريهاش، لان الا درتيها للشعر ديالك كامل غادي تعولي بان القشره غادي تكون لك بزاف وكثيره، وغادي تكون ديك القشره الغليظه زائد الحكه، يعني غادي يولي عندنا واحد المشكل صعيب باش دغيا يتعالج لينا. هذا بما يخص هاد الاسباب اللي كتسبب لنا هاد القشره. علاش قلت لكم سكينوزاليك لحقاش فيه اسيد ساليسيليك. كتعرفوا سكينوزاليك زوينه بزاف الناس اللي عندهم القشره. علاش؟ لانها كتعالج لنا الفروه ديال الشعر. غير هو المشكل اللي كنلقاو فيها انها كتسبب لنا الجفاف ديال الشعر والجفاف ديال فروه الشعر. لهذا خصنا الا درنا سكينوزاليك او اي شامبوان ديال القشره راه الشعر كيكون ناشف، خصنا نزيدو معاه واحد بلسم ديال الشعر. فاش كتزيدي داك البلسم من بعد فاش كديري هاد الشامبوان ديالك وكتغسلي عفوا بعد الشامبوان فاش غديروا للشعر راه غادي تخليوه 5 دقائق حتى 10 دقائق وغادي ديروا انتي ماساج. يعني غادي هذا هو الشعر غندير له الشامبوان غادي نبقى نحركو هكا مزيان انتي ماساج باش نحس بان هذاك الشامبوان راه تخلينا مزيان الشعر ديالنا وما غادي يبقاش لينا المشكل. وتغسليه مزيان من بعد غادي ديري داك البلسم او ابخي شامبوان ولا ديميلور كل واحد اش كيسميه. فاش كنديروا هاد سميتو هاد البلسم كنخليوه حتى هو شويه للشعر وعاد كنغسلوه باش ما كتجيناش ديك الزغبه ناشفه وغتسبب لنا عاوتاني في مشكل اخر، يعني غادي يولي الشعر خاشن وغادي يولي عندنا تقصف ديال الشعر. هذا فيما يخص بلي شامبوان. كاينه طريقه اخرى اللي ما بغاش دير هذا لوسيون، راه كاينين جوج طرق. كاينه هذا وهذا. كاين هاد ديرموفيكس سوليسيون هذا وديرموفال جيل او سكينوزاليك اللي عندك ماشي مشكل. هادي الا جاتك غاليه راه تقدي تعوضيها بهادي ميكوستير، راه بحال هادي شركه وهادي شركه، غير هادي شويه غاليه كدير شي 87 درهم، هادي تقريبا كدير شي 43 درهم، يعني كل واحد على المقدوره ديالو. انا كنحط لكم كلشي وكل واحد يمشي على المقدوره ديال الجيب ديالو. كديري يا اما هادي او هادي اللي شريتي، هادي كديريها في الصباح وهادي كديريها في العشيه او العكس. نقدو نديرو هادي في الصباح ونديرو هادي في العشيه مع انتي ماساج. فاش كنديرو هاد لي دو فاش كنديرو هاد لي دو راه ما كنغسلش الشعر ديالنا، يعني تقدري ديريها يوميا وما غتغسليش الشعر ديالك. هذا بما يخص هاد الجوج. كي قلنا هاد لا سوليوشن اللي غديروا راه غديروها شاك جور، هادي صدقوني بانها راه كتعطي واحد النتيجه جد مرضيه. يعني عطيتكم الاختيارات، عطيتكم لي شامبوان، عطيتكم لا لوسيون اللي كيصايبوها في الدار اللي كيعطيو لي ديرماتو، عطيتكم هادي انا اصلا مجربها لان عطاتها ليا ديرماتو. كنتمنى هاد لا فيديو يعجبكم كالعاده وتستافدوا منه وبارطاجيوه باش جميع الناس حتى هما يستافدوا منه. كنشكركم بزاف، كنشكر الناس اللي كيدعموني، كنشكر الناس اللي نجحوا القناه ديالنا، وكنشكر الناس حتى اللي غادي يتابوناو معنا من جديد، وكنترجاكم انكم تفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد كنديروه. والى فيديو اخر ان شاء الله.